Voilà، جيت نقول لكم، والعرب من شفتكم زعما رحت شوية شوفي هاك، نشوف شوية في فيسبوك كل شيء، بداو صاي بداو يديروا les caricatures وبداو هذه تضحكهم، زعما حيوانات هوايش. Des fois c'est vrai que les occidentaux باغيين يمثلوكم بالهوايش، باغيين يهودوا لكم la dignité تاعكم باش يردوكم كالهوايش في la vue تاع العالم كاع، باش نهار يضربوكم العالم كاع يقول حيوانات قتلوهم. بصح نتوما تساعدوهم، تزيدوا كيما هكا. زعما نتوما اللي زعما تهضروا بالدين، تهضروا بربي، نقول لكم اللي قراب الربي، على بالي بلي اقرب عباد ربي في العالم c'est les Algériens. على بالكم les Algériens ملي اكتشفوا بلي ربي كاين كاع ما تزغدش، وخر صاي خليهم هما. ماشي جزائري زعما قدام البالي وبالي قدامها، parce que هذاك راجع من عند ربي، راك فاهم. الجزائري c'est ça اللي فيه extraordinaire. الجزائري، نهضر بزاف وقيلا اليوم، الجزائري جاي من عند ربي. كي شوف مين يرفد خطوة ويحطها parce que ربي قال له، ولا مي صابي flexi لي، يحط لي 20000 flexi باش مثلا تخرج دراهم ولا تخرج الاخر، ربي قال له، ربي قال لها بنت flexi له، راك فاهم. كل مرسول من عند ربي هاد الناس les Algériens، donc important. Donc انا des fois نبغي نهضر لكم بالضربات تاع ربي، راكم فاهمين. Donc نتوما je pense que في la vision تاع ربي اللي عندكم، ربي قال لكم باللي واحد من يشوف منكر ولا يلقى يصلحه بيده، ولا ما نجمش يلقى يصلحه بلسانه، ce que je suis en train de faire انايا، راني ندير فيه، نهضر فيديو، لا راني نهضر ça y est. Donc و كاين اللي قال لك لما تنجم تصلحها هما بقلبك، c'est الايمان minimum، c'est ال ground zéro تاع الايمان، c'est zéro، mais ما تكون والو والو، au moins في قلبك تشوف منكر، تشوف حاجة au moins تضرك في قلبك. بصح الجزائريين اللي قلت لكم قراب الربي يروحوا الفيسبوك يديروا des caricatures، يبقاو يضحكوا lol MDR هكا كل هوايج زعما. فيسبوك شكون يتفرج فيه؟ يتفرجوا فيه فيسبوك، راهم يديروا فيه des sondages، mais يشوفوا الشعوب كي دايرين، يشوفوا الشعوب تاع طنوحه والشعوب تاعها، يروحوا الفيسبوك ويشوفوا كيما هكا. انا نتفرج فيكم parce que كاع ديك l'image اللي صرات، كاع les services secrets تاع العالم كامل يضلوا يديروا des rapports على ال sociaux صوالح كيما هكا. غادي يشوفوا الجزائريين comment ils ont réagi. الجزائريين راهم دايرين des caricatures يضحكوا كيما هكا، الشعب تاع ما ضحكه نهار عليكم. ما قلتش العيب من البداية تاع هاد la vidéo، ما قلتش كلمة تاع عيب. كنت راح نقول هذا، كنت راح نقول شي يديروا لكم في ال futur من يشوفكم مضحكه، كنت راح نقولها زعما حزمه لتحت. ها بابا يخليها الفيديو تاع فاميليا، زعما قال واحد فاميليا en famille يسمعها، بصح صعيب عليا، راكم فاهمين باش نقول لكم، parce que راني مغودد، فهمتوا، راني شوية مغودد منكم، راكم فاهمين. بصح je comprends، نقول الصح، انا الصح نيشان، نقول نيشان. مش تكم تضحكوا فيسبوك ودير des caricatures. فهمت على رحت من الجزائر، franchement j'ai compris، فهمت على رحت من الجزائر. لاطاش مانيش منكم، نظن باللي زدت غلطه في الجزائر. ماشي نقول بلي زعما كون normalement كان زدت في l'Angleterre ولا زدت، كون كاع ما زدتش، normalement كاع ما نشوفكمش، غير زعماك je vois pas ce que je fais معاكم الراب، vraiment je vois pas ce que je fais معاكم تحت النهارات. ها بني ادم هاكا على جي شعب من كيما هكا، علاه الناس مقود عليه، ماشي نقول الناس مسكمين، بصح au moins الناز زعما يخموا، زعما الناس يهضروا، الناس وانتوما الرباني حياتكم بين ضحك كيما هكا، مضحكة vraiment مضحكة زعما. ما فهمتهاش عادي، صحيح غادي نخرج من الموضوع كاع complètement. صح دوك انايا هربت منكم parce que ما حملتكمش، vraiment ما حملتكمش تاع الصح زعما، لاخاطش كاين فئة فيكم ما نبغيهمش كاع على بالك. Donc je pense ملي نهضر كيما هكا je pense راه باينه، je pense حيه باينة تما، ماشي السر راني جبت فيه ولا. Je pense كاين بعض من الجزائريين ما نحملهمش كاع. صح على هذه انا هربت. بصح كاين يشوفها في زعما هارب من الجزائر، نحبس غير ندير فيديو اخرى عليها، معليش. Donc كان اللي يشوفها هارب من الجزائر يقول هذا علاه راح، هذا tellement زعما عقليته كيما هو مضحكة وكل شيء، علاه راح على بالك، راح على اديداس ولا راح على نرسلها لك اديداس، قعد والله غير قعد نرسلها لك، عطيني l'adresse نرسل لك اديداس، ولا خاصك pull اديداس ولا خاصك نرسله لك اسيدي، غير قعد تماك. هما ورسلكم كاع des conteneurs تاع des اديداس و ما عرفتش تبغوا، قال لك تبغوا les اديداس و التريكويه تاني تاع اديداس، صوالح كيما هكا يجوا بويضين. ندير لكم cantonade نصوركم، قعدوا تما باش تقودوا لي. ما نعرف والله ما نعرف. enfin هالفيديو قلت لكم في خاطر الناس الملاح، هذا ما كان، parce que دابا تقود وصاي، هذا ما كان، بلا عيب وصاي، نعملوها كيما هكا.